دار الورثة. العرس. سلام على رسول الله يا جاينا جا سيدنا محمد الله جا العالي. يا زهور مرهونة، ها هي مرهونة، يا تبارك الله عليك يا لاله العاشق سيدنا محمد صليو عليه، تربح يا وصلى على رسول الله. ويلي يا اختي عاونوني، ولا انا ما نستاهلش يكون عروسه بحال هاد العروسة هادي. راه غير عرس خوك، ما زهرك يجيك. ان شاء الله يا اختي. غير اختي راه عييت انا ما نقلب عليه، ما خليت لا حاحه ولا ملاحة، بقاو لي غير دوك الغلاقات ديال قرعه المناضع، الله لقاه بشي ربحه. ما جربتيش طاطا تصيفط الركن الزواج par internet؟ والله يا بنيتي يا نهيلة على انا خليت غير انترنت ولا journal ولا اذاعة ولا تلفازه ولا حتى الكلمات المتقاطعه. شي واحد قال نفرح هاد المسكينة في سبيل الله. بسم الله، راه يشوف ليك يا خوتي غزال. حتى يا لاله راه مشى عليا الحال. انا اللي مشى عليا الحال اختي السعديه، ماشي نتيا. واه واش كاع اللي حطيت عليه العين اليمنية كتقوس عليه العين اليسريه وكطير وما باقيش كيرجع. اختي السعديه دعي معايا بجاك عند الله يسكم ليا سعدي، دعي. الله يجيب لك شي القرى فين يغبر الحاس. امين اختي. وفين يغبر حسين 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 ماشي الحسين. ديري معايا الباروكه، الله يسخر ليا سيدي ربي. زيدي. هاي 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 هاي، طلع العيالات ها ما حشمتيش؟ لا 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 لا، كنطلع على مراتي انا، عروستي هذيك. او مشي بدلوها عليا ولا شي حاجة. واحد السيد هاد الايامات حتى نهار العرس وبدلوا لي على عروسه. كي ولات كي رجعت، عاودي لي شوية. عمتي زهور العروسة مراتي. مسكينه صح ما كيجربوا فيها الصباع، شمن منك يا حمورات يا خضورات يا زروقات. فاش تشوفها حقيقة غزاله فنه. وهادشي دابا باقي معطل ياك؟ بالك خصني ندخل نشوفها. بالك ويلي كديرها عرفتي النقافه كي مديرة قبيحة واعرة، تقدر تدخل فيك بشي انا كنتسنى انا شنو هو الحل؟ ماشي الحل، ايوا طلع اللي في جيبك وهو الحل اللي يكون عندك دابا. ياك الجنيه ياك. اييه عرفتي شحال دير؟ اش غندير؟ طلي الا بغيتي تطلع، وما شفتيني ما شفتك. رجيله عندي لك واحد الخبر باقا جديدة. يلا قولها لي. انا سمعت والو، راه تتهريني. ايوا عطيني واحد 10 دراهم باش يلا تسمع كلشي بالواضح. ايوا شحال من 10 دراهمات غادي تخصني معاك اليوم؟ عرفتي ما ندير انا وياك؟ غادي تقولي لي الخبيرة وغادي نعطيك 5 دراهم، وإلا كملتي الخبيرة ها 5 دراهم الاخرى. عرفتي عمي هشام مصباح هو كيطلع على العيال. عيني جنيه طالعه البا، حتى حاجة ما كديرها فابور. اش دير هنا هاد البروج؟ والو بروج، احترمي راسك، رانا هو العريس. ولا كنتي انت هو العريس سير تقعد ليه. فين غادي نقعد انا؟ بغيت نشوف العروسة ديالي الله يخليك. العروسة باقي ما كملنا معاها، باقي تنصاوبوا لها شي تويشيات. ايوا سيري كملي دوك التويشيات، وانا كنتسنى العروسة ديالي، بغيت نشوفها انا دابا. واش نمشي ولا نقمنك؟ عرسان اخي الزمان دابا. وانا ري كاين كوا بنت العروسة. اش كدير؟ اش كديري عريس الغفلة؟ كطلع العيالات ما حشمتيش. حاشا الولد، انا غير كنشوف العروسة واش كملوا لها ولا مازال، عطلوها عليا بزاف هادشي. علاه اللي كيتسنى العروسة ديالو كيبدا يطلع عليها من الخاميه. شوف يا هشام. واخ. ما تشوفش، اسمع اسمع. وانت اللي قلت لي شوف، ودابا غير بشوية عليا، انا راه مخلوع نهار العرس هذا، بشوية عليا. ما تسمعش الباب، اسمع لي انا اللي تنهضر معاه. واخا انا كنسمعها وبدنيا بجوج وما هما قدامك. يلا. الله يفقدنا في الشهادة. اش كنقول لك؟ ما اش كنت نقول لك؟ خليك حتى انا فكر واني غادي نقول لك. ما عرفتش نقول لك اش ندير عاوتاني. وكنشوف انت على ما تفكر اش بغات تقول لي يا الوالد، الله يهديك. بغيت نقول لك الزواج ماشي ملاقه. oui. تيخصو يكون محزم ومرزم. ايه واخا، انا لو انت كتشوفني انا محزم ومرزم بك انا وليد، الله يخليك، الله يخليك لينا. كيقول واحد المثل المغربي اللي تقالت عليا انا يا خففت عليك الوالد، فهمتي؟ لا ما قالوا لك انا كروسه. جدي الله يرحمه نهار عرسي بيتني في السطح 3 ايام بالعطا باش ندخل جوايا. والوالد تا هو الله يرحمه خلاك 3 ايام بالجوع باش تكون راجل قبل من الزواج وتعرف شنو هي المسؤولية وتعرف شنو هي. سير الله يمسخك، سير الجحه. الحاج شنو دير هنا؟ تنقلب على القبلة. القبلة؟ سبحان اللي ما يسهر. تر مالي تر. دخل. عمتي بشرى، شاد الحالة؟ العروسة الجديدة قريبة تسالي، نجي لازم نضربها مع كتبة. دابا شتيني كنلعب انا وهايلة ياك؟ شتيني دابا كنلعب، ها انت كتشوفي باكية ديال الاوراق سالات وانا مازال ما لقيت حتى المقدمة ديال الخطاب. عمي سامي راه فاهم وقاري، هو يلقى لك المقدمة وحتى النهاية. نهايله كوني تحشمي، اش هاد البسالات؟ مزيان تبارك الله. واش انا الاستاذة المحاميه بشرى بغيتيني نتسنى عمك السالمي يكتب لي الخطاب؟ ايوا شكرا. وين عمها السالمي الا ما كتب لك اليوم راه كتب لك من شحال هادي، وليتي مراتو. دابا قبلي عليه قاري ولا جاهل. سالمي ايوا انت قلتيها، هادشي من شحال هادي. هادشي كان ايام زمان مني كنت انا لاله مازال ماشي استاذه محاميه، ما دابا وليتي الاستاذة المحاميه بشرى مرات السالمي فكاك لوحيل. سالمي انت بغيتي تنكدها عليا نهار عرس خويا ياك؟ ماشي حشومه عليك. خليني الله يخليك دابا ما مساليه لكش، انا مركزه على المقدمة ديال الخطاب حتى نسالي ونهضر معاك. دابا اللي زوين فيك ابو شرف هو شي كتوجدي باش تهنيه وشي كتوجدي لي باش تهينيه، هذه راه اهانه اللي ما بعدها اهانه. انا كنهينك السالمي ياك؟ انا كنهينك. ايوا شكرا. بالنسبة للخطه ديال العرس نهيله، انت الدور ديالك تقابلي الباب، الداخلة على يديك والخارجه على يدي. الله يرضي عليك، اللي جاب ال cadeau يدخل واللي ما جابوش ما يدخلش. سعدي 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 فرحي. اي فريدة. انا زيري فقي معنا العرس هذا صاحبتي واعر. واخا على انا عييت اول السيمانة هذه وانا واقفة على فرد الرجل. شنو هو فرد الرجل؟ نقيت الدجاج، دقيت العطريه، عجنت العجينة، والله يخلف. زيدوا هادشي هذا رانا حنا قريناه وحفظناه وعلينا منه. المراجعة ما غادا دير لك والو. قولي لي يلا شحال من واحد غادي يريح الطابله؟ عندنا نعم السي 16 واحد في كل ميده، وكل ميده غندير فيها وحده من صحاباتي باش نشد بهم الميل. مزيان. بالنسبة للدجاج غادي نديرو دجاج السي عندنا كل طبسيل في الميده فيه دجاجه ونص. مزيان. بالنسبة للمشروبات قرعه تاع المناضه وحده ما غنفوتها في الميده واللي شاطها الماريو. تبارك الله عليك، ما تساليش خبزات في الطابله تفوتيهم فوت فيك شي ضربه، سمعتي؟ مفهوم؟ مفهوم الشاف. الله يرضي عليك. واجي اجي اجي بنيتي اجي قولي لي وشنو دابا نلبس هاد الطربوش ولا ندير البيريه؟ وقولي لي الطربوش ولا البيريه؟ كايناش كاين كوا ارحمي يا راحت. العقل ترحامي من شفاك طلسقامي، كيف نبقى هيام وانت مسلية رفيا الغزال فاطمة الغزال إكرام أمي. والحاج بابا تمت ولادي، انت شاد الحيحه ما عندك هنا في الدار، انت هذا عرس ولا ديربي، الدراري تناقزوا، النقافه تصيح، شي دريات ناضوا كيجدبوا، باقي السواكن ما بداوش. عليا من السواكن ولا كنا تبرك عليا تبغي تورش عليا، واش بغيت تجقر عليا بالهضره والكلام؟ واش عليا انا بغيت تجقر؟ انا راني تنعرفك، بركة عليا من هادشي الله يهديك استاذ. وانا خدم معايا المعقول باش نخدم معاك المعقول. فين العدول؟ فين العدول اللي شحال هذا وصلتك عليهم؟ دابا الناس قاعدين وكل شيء موجود، وفين هما العدول؟ الحاج ما تقلقش، ما تعصبش، لا تعصب، طرطق لك شعرك في مخك. واه العدول هما جايين. انا العدول اللي مشيت عنده كنوصل للبيرو ديالو كنلقى معلق بلاقه كيقول لك occupé. انا قلت بعد الدريات اللي طالنا في الدنيا كلهم سهل عليهم الله وتزوجوا. occupé هما ولاو سينما عندهم ال complet ديما ياك. يا ودي الله يهديك، قل عليك النهار تبريش وخليني عليك من هذا الشيء. واه قلت لك جيب لي العدول، جيب لي العدول، فين هما العدول؟ غادي يجيو الحاج. انت تقلب على العدول انت مني تزوجتي الحاج كنتي قلبتي على شي عدول؟ ها نويتي قريتي الفاتحة، جبتي الباتول، درتي العرس، درتي الدراري والهراري، سهل عليك الله. هو فايلق ديال الدراري ولا يدور عندك في الدار؟ انا غادي نمشي. فين كايام الباتول؟ جري جيب لي العدول. فين هي هذيك الايام؟ قالوا الناس الاولين اللي بغى ينساهمو كتفكر ليلة عرسو. مين ديما بعود الزطات كتنوض عليا. ودابا غير كنت لك هذيك ما عرفتيش شنو عجبتك هشام، تضحك لي تما مسكينه مسوته. يا لاله غزالين على الشيطان، راهم لايقين بعضياتهم، ياك هي بغات وهو بغاها، ايوا حنا بالنا حنايا. ها على نسيتي انتيا، نسيتي راسك، ياك انت قلتي لهم non ياك حل العيون، يا اما نتزوج بيا يا اما ندير اضراب على الطعام، نسيتي؟ زدتي فيه، انا كنت غير كنتمازح. كتمازح وتبقى لك النهار وتموت وتمشي للروضه. إلي حي الزمان انا كنت كنموت عليك. حكا نسيتو شي حاجة؟ لا قولي بنتي شكون اللي انت حاطك هنا؟ شنو تعرفني شي شكون هنا؟ عارفاك لاله غزالي مرت سيدي عبد الغفور مرت اكرام مرت نيت عمي هشام. هاي بيد الفيقه هذا الى تخرجك من راس المراة، كاع داك الشيء اللي رتبتي واللي صوتي غادي يخرج لك zéro zéro. ويلي. فنيده وراك من شطيحاجي ما كاين حد فوقك. اش بغيتي تاني؟ اش بغيتي تاني؟ واش هاد الفلالس؟ واش انا شاري 2 كيلو ونص عباد الله نلقى الكوكي؟ اش بغيتي ندير لي انا؟ راه كيشتو ويتمسخ. قلت لك المسخ راه انا اللي كريشتي. طيري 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 ماشي طيري. البيت البيت البيت. بارك الله على وليدي، غدا خدام داير شرع يديك. لقيتي الوالد ها الماكينة ها الحسابات خدام. خدام اي خدام، تتنقل من الكوزينة لبيتك ياك. يكون عينيك اللي كتشوف بها ويديك اليمنى. اليد اليمنى ورجليا اليسرى، يعني باش تيشوفهم زير عليا زير عليا انا وحل على راسك ياك. بغيتيني دابا انا نولي نسعى نتاع الله. حط الطبسال حط الطبسال حط الطبسال وخرج درك تماك. الله يمسخك امين عبد الله. تر وليدي تر. زيدوا مرحبا مرحبا، تفضلوا تفضلوا معنا، زيدوا. تفضل الفقيه. لا حتى اللي غتفضل يا الفقيه ان شاء الله تتفضل انت الاول. يا ودي الله يهديك. اسيادنا اسيادنا الله يخليك، بقاو تفضل يا ما تفضل، حنا déjà واصلين ال retard. هاد المرة انا غادي نمسح في هادشي ديال الاضراب ديال المواصلات الطاكسيات والطوبيسات، ولكن المرة الجاية الله يخليكم ابداو تجوني في الوقت الله يحفظكم الوالدين، لانه حنا غادي ندير واحد الحفل اللي ما بعده حفل. هاسي حنا راه جيناك على رجلينا. اي على رجلينا. على رجليكم زعما footing حتى الرياضة مزيانه. تفضلوا اسيدي. تفضل الفقيه ان شاء الله تتفضل. تفضل انت الفقيه. والله الفقيه والله يخليك، واش حنا نبقاو تفضل يا ما تفضل، حنا معطلين. بسم الله الفقيه بسم الله. تفضلوا تفضلوا. السلام عليكم. تفضلوا معنا. جلس اسي الفقيه. لا جلست انت الاول. يا ودي جلس الله يهديك. ان شاء الله تجلس. الفقهاء ديالنا تفضلوا. بسم الله. اش هاد الوقت تاع العدول، والله ماشي معقول هاد الشيء هذا، والله يهديكم. انا كان غيوقف لي القلب. يلا فقيه يلا. اين هو العريس؟ عيناه. ها هو. واش بان لك الفقيه انا اللي بارز ترى جلس في البلاصة. ها هو العريس. واخيرا تم العثور عليه واعترف بالمنسوب اليه. واين هي العروس؟ اين هي العروس؟ بزاف السي الفقيه، وغادي بانت لك ام لاله تطلقنا خلاص. ها هي العروس ام لاله. واريناها بام عينينا. السؤال الاول موجه الى العريس، والاجابة في احتمالين، نعم ام لا. هل انت موافق على هذا الزواج؟ نعم ام لا؟ لا. واخا هل لدي اختيارات اخرى؟ نعم نعم نعم. مش عارف انا هادشي ماشي سهل حبيبي. سير اسيدي. نعم يلا سير. كتب نعم الفقيه كتب نعم. ندوزو السؤال الثاني وهو موجه الى العروسة. هل انت يا عروسه تقبلينه بعلا؟ اش بالك حنا دابا كنديروا شي سلسلة ديال الضحك، راه الناس باغي يتزوجوا بصح. chéri كيفاش بعلا؟ ما مال هذا؟ لا زعما بغا يقول est-ce que tu acceptes le mariage de moi maintenant je tu as trois options oui ou non. ou كتبسط. هل يمكن استعانه بجوكير؟ ها هي تقلبت كارطه دابا. استعن. اش بان لك انت يا فاش؟ تقبل وصافي. اشنو خاسرين كاع الفلوس وهاد المصاريف وهادي ولا حيت ماشي من جيب؟ قولي قولي. oui كتب نعم. سي الفقيه. نعم اسيدي. الدار كبيرة هادي. العريس موافق. كلشي موافق. العروسة موافقة. ايوا سيدي الله يجعل كلشي مبارك مسعود. ان شاء الله. مبارك مسعود. دار كبيرة. مبارك مسعود، مبارك مسعود، مبارك مسعود. السؤال الثالث وهو موجه الى العريس: هل لديك املاك او عقار او فيلا او رياض او اشياء تشاركك فيها العروس؟ نضيفها الى العقد. اخويا ما عندي والو، عندي الله وهذا القليب هذا نعطيه الحبيبة ديالي. شنو الحماق هذا؟ وغياض فين هو؟ الله وا حبس عليا هاد الشقله هادي. دابا نتحاسبوا نشوفوا هادشي فين غادي، وما يمكنش انا بنتي راه ما رخيصة شي عليا. ايوا انا ولدي رخيص، نعطيك الولد ونزوج لك بالرياض. اسمع الشيخ، انا مستعد حقي نوهبوا الحبيبة ديالي. لا، هذا الرياض حتى واحد ما تيكتب فيه والو، شبر حتى نموت. ابا انا الا تقدم يخطب لي انا غادي نكتب ليه الرياض. لك واه. شتي اخي العريسات كي دايرين، بغى يكتب ليها ان حقه في الرياض وانا كاذب عليا، عاطيني 1000 في الصداق والعدولات مخلصهم با. ضرب لينا نعاودو كيغط، كتب لي السي راجلي عاود ليا كيغط عليه. سنيده ها؟ والله ما تسكتي تمشي نشرق الاول تا هو. اسمعي على ودنك يا لاله الاستاذة، كتسمعي على ودنك. الوزيعه سايرة كتوزع قدامك وانت ساكته. انا غندير محاميه وغادي نرفع دعوى امام القضاء ضدك. ياك السلمي تخليني انا الاستاذة بشرى المحاميه وتشوف محاميه اخرى. ايوا شكرا. نوضي على لحد عليا هذا الكفن هذا نوضي على لا قاعد شفيق راه كيتسنى. الا شفيق تيتسنى حتى انا غادي نجيب ليه شفيقه. اشنو شفيق؟ اكتب السي كتب على دخول الحمام بحال خرجوا على العجلة اللي ذبحنا والدجاج اللي ريشنا. حنا بنبقاو في شفيق. خصنا غير في حنا مالنا يفرقوا اش بغا يفرقوا، باقي سيدكم طويل. يلا. سلام على رسول الله، يا جاهل جا سيدنا محمد، الله مع الشان علي. يا فينكم يا رجال تاخر الزمان، واش حتى واحد فيكم ما باغي يتزوج؟ ما باقيش عرفتوا ليه. سلام على رسول الله. عيو معاك تنهضر، ما بغيتيش تضرب راسك المعقول خلاص، هذا القياس. اجي فين مشيتي؟ او مالي انا وما عندي زهر، حتى الكراسة مشى وعطاني بالظهر. مالي انا وما عندي زهر. هادي.